بسم الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله المنان العليم. لا إله إلا الله القدوس القديم. لا إله إلا الله الواسع الحكيم. لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله المنان العليم. لا إله إلا الله القدوس القديم. لا إله إلا الله الواسع الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله المنان العليم. لا إله إلا الله القدوس القديم. لا إله إلا الله الواسع الحكيم. لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله
الله السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله المنان العليم. لا إله إلا الله القدوس القديم. لا إله إلا الله الواسع الحكيم. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما. يا خير المسؤولين ويا خير المعطين. يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العلي العظيم. لا إله إلا الله المنان العليم. لا إله إلا الله القدوس القديم. لا إله إلا الله الواسع الحكيم. لا إله إلا الله الرحمن الرحيم. لا إله إلا الله السميع العليم. لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله. لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله. لا إله إلا الله وحده لا شريك له. لا إله إلا الله الحليم الكريم. لا إله إلا الله الحي القيوم. لا إله إلا الله العلي العظيم.
إله إلا الله المنان العليم لا إله إلا الله القدوس القديم لا إله إلا الله الواسع الحكيم لا إله إلا الله سبحان الله ما أعظم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أحلم الله لا إله إلا الله سبحان الله ما أكرم الله اللهم لا تجعلني بدعائك شقيا وكن لي رؤوفا رحيما يا خير المسؤولين ويا خير المعطين يا بديع السماوات يا حي يا قيوم إني أسألك